وين تطلع عبد الباسط؟ اطلع على مغذيه الحويجه ان شاء الله، عندنا صيانات بايته وما نريد اي محول؟ اي محول؟ محولة المضايف، عندنا محولات، اطلع على مغذى الحويجه. سيارة ماكو؟ وسيارة ماكو، هسه خابروني جماعة مغذى القادة هم محوله عاطلة. اي. وانا قاعد ادافع عن ديرتي وادافع عن دايرتي لان ما عندها سيارة، وعندنا هالامكانيه هذا هالجحش هذا تكرمون. قاعد نطلع به صيانتها ما خلى العالم طافي. انت هسه جاي فزاع. لا انا بالدايره. هذا جور يومي، انت جور يومي. جور يومي بالدايره، وصار لي 5 سنوات واستلم 150,000، وعندي شهادة مال ثالث متوسط وما ضافوا لي اياها لحد الان. يلا عدي لك، عدي لك، شوف عدي لك. يلا اطلع. اصحى فوق ترى. بارك الله فيكم، جهودكم مشكورة. يابا انا خلصت بنزين عود يشترونها بص. لا شعيرات. الشعيرات هذه، الشعيرات. بس هذا الحبل، هذا الحبل. يابا راح هذا مو انجاز؟